أول مرة في فلسطين حصير أول مرة البطولة الملاكمة. ثاني حاجة عندي كان 75 بنت. اليوم حنعمل إن شاء الله نصفيهم للمنتخب إن شاء الله للمنتخب. بعد هيك إن شاء الله في عندنا بطولة في الكويت في 2021 شهر 2 من خلال هذا. طبعا هي نظرة نمطية بنسميها، وما في رياضة اسمها للشباب ورياضة للبنات. الشباب والبنات بيقدروا يمارسوا أي رياضة بدهم إياها، وما بتفقدني من أنوثتي أي شيء. لا عادي، هي نساء وبنات وبمارس بوكسينج. أكيد بالنسبة لكثير ناس يعني إحنا بنعمل إشي غلط وخارجين عن عادات والتقاليد، بس بالنسبة لإلي لأهلي للمجتمع اللي حواليا، لا أنا بعمل إشي كثير عادي، وأهلي كثير داعمين وصحباتي كثير داعمين ومتشجعين. حتى في كثير بنات هيسجلوا من جديد بعد ما شافونا، فأنا بالنسبة لي هذا إشي كثير حلو وكثير عادي.